يا رمضان محلى ايامك، باركها المولى وادامك، الجنة تعطر. السلام عليكم ومرحبا بكم، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم غادي نقدم معكم واحد الوصفه، هي ديسير بواحد المنظر اللي جميل وزوين، نغيروا شويه. Aujourd'hui, je veux préparer avec vous un dessert avec une autre façon. Regardez. N'oubliez pas de me faire abonner, like et partager. ما تنسوش البنات ديروا ابوني وجيم وبارطاجي، ودخلوا دابا الفيديو نشوفوا الوصفه كيفاش غادي نحضروها. السلام عليكم ومرحبا بكم، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. Bonjour à tout le monde, je vous souhaite que vous allez bien. Aujourd'hui, je vous présente avec vous un dessert mais d'une autre façon. البنات اليوم غادي نقدم معكم واحد ديسير. راه كيف ما كتشوفوا انا ديجا بديت كيصحاب لي بان التليفون يسجل ساعه وما كيسجلش. غادي نحتاج فيه كيلو ديال التفاح وواحد البعويده وثلاثه البنانات والسكر والقرفه والزبيده. Je veux dire mes ingrédients: 1 kg de pommes, 1 kg de pommes, une poire, 3 bananes, 2 cuillères de sucre, un peu de cannelle et une grande cuillère de beurre. دابا البنات كيف ما كتشوفوا انا راه كنقطع في التفاح ديالي اللي غادي نحكو. بغيتو تخليو ليه القشره خليو ليه القشره، انا شي حاجه غنحيد ليها القشره وشي حاجه غنخليها بالقشره ديالها. Comme vous voyez, j'ai épluché mes pommes. Après, je vais le râper. Je vais laisser moitié avec sans éplucher. Alors, on va râper mes pommes. دابا البنات غادي نحكو التفاح اللي عندي. هي راه كتجي ساهله في التحضير. سمحوا لي غندير هذه ديريكتومون. جو فو فير ديريكتومون. ما كنحتاجوش فيها بزاف ديال الحوايج، راه غنحتاج فيها الورقه واحد ديكور زوين كيجي، صافي. وغادي نبقى نكمل معكم وغادي ندوزو نوريكم الطريقه. Je vais continuer comme ça. Après on va passer à deuxième étape. ودابا البنات غادي نضيفوا الزبده ديالنا. هذه هي المقله اللي غادي نستعملوا فيها. Maintenant dans une poêle on va faire une grande cuillère de beurre. غنضيفوا البنات هذاك التفاح ديالنا والبعويده اللي حكيناهم. Maintenant on va rajouter le pomme râpé, une poivre râpé,
البنات وغنزيدو دوك 3 البنانات ديالنا حتى هما غنضيفوهم. اون فا راجوتي نوتخ بانان 3 بانان. maintenant لو سكر غنضيفو البنات السكر كتبقى على حساب الحلاوه نتوما اللي بغيتو تزيدو زيدو. وهنا القرفه ديالنا لا كانيل. وغنخليوه حتى يتعسل لينا هاد الوصفه ديالنا، وغندوزو نوريكم كيفاش غنديروا ليها. on va laisser revenir après on va passer la deuxième étape. كيف ما كتشوفوا البنات ها هو تعسلت لينا لا غوسيت ديالنا ونشفت تماما من الماء. comme vous voyez on a laissé bien réduire. maintenant il était prêt. والبنات غادي نحتاجو من بعد الورقه اللي غادي نديروها غنقطعوها بهاد القطاعه، او ممكن تقطعوها على ايديكم كيف ما بغيتو. غادي انا ديجا وجدت هادو غيجيو على هاد الشكل كيف ما كتشوفوا، على هاد الشكل. كنديروهم في لي غامكا في هادو ديال لي كيك، في هاد المول ديال لي كيك. maintenant je vais le montrer comment on va faire ces boules, ces décorations. غادي نقطعوهم دوائر او كيف ما بغيتو. انا غندير لهم على هذا الشكل باش تكون عندي طريقه سهله. نتوما الا كان عندكم الوقت قطعوهم على شكل دوائر، غتقطعوهم على شكل دوائر. alors on va couper comme ça. si vous allez vous du temps, tu peux le couper rondelles. on a besoin du moule comme ça pour faire notre décoration. on va le mettre comme ça. البنات نتوما كتشكلوها بحال كديروا ديكوراسيون كيجي زوينين. انا وريتكم الطاوه ديالي اللي جيتها قبل. دابا بغيت نوريكم هذا. المهم كديروهم هكا نتوما تحاولوا هذاك الشيء الزائد تدخلوه لداخل، او الا كان عندكم الوقت، انا ما عنديش الوقت، كتقطعوهم دوائر وكديروهم على هذا الشكل صافي كيف ما وريتكم. دابا غندوزو ان شاء الله باش نعمر معكم هذوك اللولي اللي حضرت وندخلوهم الفران.
دابا غنحتفظ به هذا، غير وريتكم. غندوز باش نعمر هادوك لي وجدت. البنات هذه هي لافاغس ديالنا غادي نعمروها. Voici notre farce. Maintenant, on va le mettre. البنات راه كتجي زوينه. يبان لكم شي وحده تقصات ضروري تقادوها. صافي دابا غنزينوها بشويه اللوز يفيلي. On va décorer avec un peu d'amande يفيلي. غندخلوها البنات للفران غير بين ما طابقين هذيك الورقه ديالنا وتاخد التحميره ديالها صافي نخرجوها au four presque à partir de 10 minutes à 15 minutes juste pour prendre doré. Au four. وكيكونوا هادو هما كيكون هذا هو الديسير ديالنا. كنحيدوهم من هذوك القوالب وكنستفوهم. voici notre dessert. نخرجوهم من القوالب ديالنا كنصفوهم في البلا اللي عندنا. كيجي الديكور ديالهم زوين كما كتشوفوا. غادي ناخذ قليل من السكر وغنزينهم به. On va saupoudrer notre dessert avec un peu de sucre glacé.
كيجيو زوينين ولذاذين. كنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم وتجربوهم بحول الله.